نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نخدموا لاباج 169 اللي العنوان ديالها لا نوي دي فامبير، يعني دابا اليوم غادي نخدموا لا شيت، يعني لا سيتياسيون فينال ديال لا نوفيل، يعني اخر حاجه في لا نوفيل هي لا شيت اي لا سيتياسيون فينال. اليوم غادي نكتشفوا شكون هو لو فري كوبابل، يعني شكون هو القاتل الحقيقي. ايوا غتشوفوا لو سيربريز ديال اليوم، يعني مفاجاه. المهم نبداو نشرح لكم هذا ليكستري هذا المقتطف. La nuit du vampire. Arrivé devant l'appartement Freddy. يعني هنا هما وصلوا. شكون هما يعني شكون اللي وصلوا هنايا؟ arrivé يعني انسبكتور اوغاري وصلوا لابارتمون ديال فريد. هاد فريد هانتوما تعرفوا شكون هو. هنا فريد قال chez moi je pense que vous ne verrez rien. قالوا هنايا قالوا شي مو قالوا عندي هنا جو بونس كنظن بانكم غتشوفوا والو vous ne verrez rien. قالوا j'aime vivre dans le noir et en plus je n'ai plus d'électricité. قالوا انا كنبغي نعيش في الظلام، يعني في النوار في السواد، وزياده انا ما عنديش الضوء. اني دونك با دو ليميير. قالوا اذا ما عنديش الضوء ليميير. قالوا تي غيزو غاري، هذا جيستان هو اللي قالها. قالوا عندك الحق غاري. اتي دي لومب. قالوا غاري واش عندك شي مصابيح؟ قالوا وي الي اون ادون لو كوفر دون ما فواتير. قالوا راهم عندي في لا فواتير ديالي. قالوا فو فولي كو جي لي شيرشي. قالوا واش نمشي نجيبهم، يعني نمشي نخلب لك عليهم؟ قالوا نو جو فيزي علي moi-même. قالوا صافي انا نمشي، انا لا نمشي، انا بنفسي نمشي ليهم. الانسبكتور جيستان ليما دون لي بوش. الانسبكتور جيستان حط يدو في لي بوش، في جيابو، لي بوش هما الجياب. سو ديريجا فيغ لا فواتير دو غاري، واتجه نحو لا فواتير، يعني شنو اسمي السياره ديال غاري. اوفري لو كوفر، وفتح الكوفر. elle trouva les lampes qu'elle cherchait. ولقى لي لامب يعني المصابيح اللي كان كيقلب عليهم. qu'elle cherchait les essaya machinalement، يعني وبدا كيتيستيهم، يعني بدا كيجربهم. c'est alors que les faisceaux éclairèrent quelque chose de rouge. هو بدات كتبان له شي حاجه كتشرق. éclairer يعني شي حاجه كتشرق بالاحمر. elle plongea sa main et ressortit des seringues et un sac plein de sang. دخل يدو في، يعني سما دخل يدو وخرج حقن. دي سيرانك هما الحقن. اي ان ساك، واحد الساك عامر بالدم. هو يقول او نو سو سوري غاري لو فامبير. قالوا يا دابا شنو سميتو، يعني غاري هو لو فامبير. شتي المفاجاه، يعني مكناش كنتصوروا بان لو فامبير لو فري كوبابل هو لو فامبير. قال مون ديو دير كو جي ليسي فريد افي غاري. قال وشنو درت انا؟ خليت فريد هذا اللي كان كيقول لهم بانني كنبغي نعيش في الظلام وما عنديش الضوء. دابا راكم غتشوفوا والو، يعني اذا راه ما كاين لا ضوء لا والو. هذا هو فريد. باش تعرفوا هاد فريد شكون هو، هذا واحد الراجل مسكين ما عندوش الضوء وكيبغي يعيش في الظلام. جو سي با واش هو يعني ما عندوش، يعني هو يعني ما عندوش باش يصوب الضوء اولا هو كيبغي الضوء. المهم ما عندوش الضوء بصفه عامه، ما عندوش الضوء. il courait et arriva juste à temps. قالك هنا مشى كيجري ووصل في الوقت المناسب. جيستاتو غاري الي étrangler لو بوفر فريد. قالك وغاري كان غادي يخنق étrangler غادي يخنق لو بوفر، هذاك المسكين، داك فريد المسكين. قالوا هو يقولوا شنو سميتو هذا الانسبكتور جيستان. قالوا ستوب كرياتيل سي توا لو فامبير. قالوا حبس، انت هو لو فامبير. قالوا وي
اي جادور لو سون. قال له يعني ومع هو في ديك الحاله ديال الظلام وداكشي، يعني صافي جاتو ديك الحاله ديال لي فامبير. قال له وي، وكان حماق على الدم. Le sang, et j'adore le sang. Gary se précipita sur l'inspecteur Justin. يعني غاري تلاح على الانسبكتور، بغا يخنق حتى الانسبكتور تا هو ياخذ الدم ديالو. الانسبكتور جيستان كيو جيست لو طون d'allumer sa lampe et de la diriger vers les yeux de l'agent. قال لك يعني هنا الانسبكتور جيستان يلا كان عنده فين الوقت باش يشعل هذوك باش يشعل داك المصباح، ووجهو ديريجي فيغ لي زيو، وحولو يعني ركزوا على عينيه دو لاجون. صافي غير المهم سو ديرنيير ان فوا باراليزي. كيف دار له داك الضو في عينيه هذاك سو ديرنيير هو لاجون غاري، كيف دار له في عينيه هذوك الضو هو باراليزي، يعني مابقاش كيتحرك بحال الا تشلال بحال باراليزي، يعني مابقاش كيتحرك بحال صافي. يعني داك يعني بانه كان هو باغي صافي ياخذ الدم وما خداش، يعني بحال الا تشلل، يعني هذيك القوه ديالو تشلات، يعني ما المبتغى ديالو ما وصلوش، او ميم طو وضو جا في الوقت الغير المناسب صافي تشلل، مابقاش حاس براسو. ال بي لو مينوتي اي ابولي لو بوست دو بوليس. قالك هنايا ودار له المينوت وعيط لو بوست عيط للبوليس. اون في غاري تيي سا فيكتيم la vie de son sang à l'aide de seringues afin de mettre les enquêteurs sur de fausses pistes. قالك هنا في النتيجة توصلنا بأن غاري هو اللي كان كيقتل الضحية ديالو. كيفاش كيقتلهم؟ بأنه تياخد هذاك يعني تيخويه داك الدم ديالهم بمساعدة ياش كياخد داك الدم ديالهم بواسطة الحقن دو سيرانغ، يعني كياخذهم يعني كيخنقهم وكياخذ الدم ديالهم بواسطه دوك الحقن afin de mettre les enquêteurs، وفي التالي كيحط لي زونكيتور سيغ دو فوس بيست، وكيحط لي زونكيتور في مسار خاطئ، يعني كيتلفهم كيعطيهم. بحال دابا هنا شنو كان باغي يسميها في هاد فريد مسكين، فريد فيه داك المواصفات ديال لي فامبير، كان باغي يسميها فيه هو داك فريد، راه ممكن مسكين يكون غير ما عندوش ولا شي حاجه جو سي با. المهم وفي النهايه لاجون غاري a été condamné à 25 ans de prison، وفي الاخير غاري حكموا عليه ب 25 عام ديال الحبس. بريزون هو الحبس، كونداني ومحكوم عليه. لاجون غاري هو لاجون غاري. Je comprends قال لك كو représente l'image ou quelle hypothèse de lecture، وشنو هي قال لك représente شنو كتمثل l'image، وشنو هي الفرضيه اللي يمكن تقول. هنا l'image représente un inspecteur qui menote le suspect، يعني l'image كتبين بان الانسبكتور كيدير المينوط المشتبه به، لو سيسبي هو المشتبه كيف ما قرينا في ليزيكستري الفايتين في لي كور اللي فايتين. هنا قالك وبالنسبه للفرضيه يمكن نقولوا ليبوتيز دو ليكتير il y aurait au moins autre personne derrière ces crimes، يعني بزاف اللي جاتكم بالكم تقولوها. المهم هذه فرضيه يعني عاديه، يعني يمكن يكونوا شي وحدين اخرين يعني كيساعدوا هذا فريد ماشي وحديته، لحقاش هو راه ما كانش يعني كان هو دائما كيكون مع جيستان، وكيفاش كيدير حتى كينفذ هاد الجرائم، يعني ممكن يكونوا شي وحدين اخرين وكيديروا يعني كيجمعوا داك الدم وكياخذوه هما، يعني هو يعني داك الدم كياخذوه ومن بعد عاد كيشربوه ولا شنو كيديروا ليه. المهم ثانيا غوليف دون لا ديرنيير فراز دو مو ابارتونون او جور بوليسي. قالك هنا هاد السؤال هذا يعني لا عطاوه لكم راه كادو يعني يعني النقطه ديالو كادو، يعني هذا كيتعاود بزاف وسال او ميم طو، يعني وباش يعني حتى لي موكلي انتم حفظتوهم. بحال دابا هنا باين شنو سميتو، هنا قالك خرج جوج كلمات من اخر كلمه كاينه في هذا الاكستري هذا. شنو هو عندنا لاجون شنو هي اخر
شنو هي لا phrase dernière phrase هي لا جون غاري a été condamnée à 25 ans de prison. يعني هي بان شنو هي عندنا الكلمات اللي فيها لو جون بوليسي. عندنا لا جون غاري يعني راه حتى هي جون بوليسي، عندنا كونداني عندنا دو بريزون. لا جون غاري دائما كنقولوها، دابا حنا طالبين منا غير جوج، دونك كنديرو كونداني ونديرو بريزون، يعني هادو 100% جون بوليسي. نمشيو ثالثا on vire les points d'interrogation et en bleu les points d'exclamation. قال لك هنا غادي تدور بالخضر على علامة استفهام وبالزرق على علامة التعجب، ديكسكلاماسيون التعجب. راهم تما باينين، تما عندنا غاري ستيل دي لامب، هادي انتيروغاسيون que vous voulez que j'ai les chercher، يعني واش نمشي نقلب لك عليهم. هذه علامة استفهام يعني كيسول سؤال. هنا شنو اخرى كاينه ستوب كرياتيل سي توا لو فامبير، قالو حبس انت هو لو فامبير، يعني كيسولو انت هو لو فامبير باش قالو الاخر. المهم هذه علامة استفهام. شنو اخرى يا رب انا ندور عليهم هنا. ما عندي 3 دابا هنايا، اما 3. ونمشيو دابا وغادي تسطروا على اون بلو بالزرق على ديكسكلاماسيون، حتى هذه راه كادو، هذا النقطه ديالو زوينه، يعني كيعاونوا او ميم طو كيخليكم تراجعوا يعني الدروس ديالكم. هنا ديكسكلاماسيون التعجب، كاينه او نو، او نو تاهي عاد تعجب، يعني انه كان متعجب. او نو سو سوري غاري لو فامبير، يعني واش يعني متعجب، يعني لو فامبير هو غاري. عاوتاني هنا كان مون ديو دير كو جي لي سي فريت افيك غاري، قالو يا ربي شنو درت، خليت غاري مع فريد، يعني هذا تعجب، يعني تعجب مراتو. انا قالو وي اي جادور لو سون، يعني بحال متحمس، يعني قالو وكان بغي، يعني متعجب و لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم حد هنايا هادو همايا تعجب واستفهام، انتيروغاسيون و ديكسكلاماسيون. رابعا قالك كي لانفورماسيون سي سين دو بونكتياسيون apporte-t-il sur la nature du texte. قالك شنو هما المعلومات اللي يمكن لك تقول لنا على لو تكست. قالك هنايا المعلومات اللي يمكن نقولوا بوردوني، يعني هنا مستعمل ديسكور ديريكت، وشنو هو وعلاش مستعملين هاد لي زانفورماسيون يعني هكذا. هو بوردوني لينيرجي اي فيفاسيتي او ريسي، يعني باش يعطيو لينيرجي الطاقه والحيويه، ويعني الحياه، يعني فيفاسيتي، يعني شي حاجه زوينه ملي كتبقى تقراها، يعني شنو كيقول الاخر والاخر فيه التعجب، كتحس بانك عايش في ديك القصه. بحال دابا انا او نو، يعني كتحس بان يعني فيها علامه تعجب، انت كتبقى تستغرب معاهم، كتعيش مع هاد ليكستري، مع هاد القصه. ونمشيو خامسا à partir de l'image des mots relevés et des types des mots relevés et des types de phrases. Cet extrait appartient à quelle étape du schéma narratif. قالك انطلاقا استغفر الله العظيم، قالك انطلاقا من ليماج، من الصوره اللي عندنا ولي مو اللي استخرجنا و دي تيب دو فراز، اي تيب يعني هذا لا فراز d'interrogation d'exclamation. Cet extrait appartient quelle étape du schéma narratif. قالك يعني انطلاقا من هادو كلهم، يعني الاسئله كلهم اللي جاوبنا عليهم، شنو هي يعني اين ايطاب، يعني واش هذاك لي مو بيرتورباتور بيريبيسي دينويمو، يعني هكذا، يعني ولا شنو سميتهم، يعني اين ايطاب هذه يعني احنا عندنا عنوان، يعني من تشوفوا يعني فيها من تشوفوا فيها لانتيروغاسيون وديكسكلاماسيون وفيها ديك دون بزاف وهكا، عرفوها بانها لا شيت، يعني سيتياسيون انيسيال. شنو نقول لكم هنا لا ريبونس هي سيت اكستري appartient à la chute car l'inspecteur s'exclame، يعني كان كيتسائل et s'interroger وكان كيتعجب on découvre que c'est le vrai coupable c'est la Jean Garry. منين عرف، يعني كان كيتسائل منين اكتشف بان لو فري كوبابل هو لا جون غاري، يعني لا سيتياسيون فينال هذه لا شيت، وصلنا لا شيت. نمشيو je développe et je réinvestis. قال complète les tableaux suivants.
لي بيرسوناج لو ليو لو طون. عندنا لي بيرسوناج راهم باينين عندنا هنا 3 بيرسوناج. لانسبكتور جيستان اجون غري. هاد الاسئله ديال بيرسوناج لو ليو لو طون يعني ما تضيعوهمش، يعني النقيطات ديالهم ما تضيعوهمش 100%. خصكم هادو بعدا تينا ساهلين حلوه. انا لانسبكتور جيستان لحقاش كيتكرروا، يعني دماغكم ما يولفهم يبقاو يجيوكم ساهلين وتحفظوهم. يعني لي بيرسوناج شنو هما لانسبكتور هادو، يعني تخرجهم بدون واخا بلا ما تفهم حتى لو تكست. لانسبكتور جيستان هو بيرسوناج اجون غاري اوفريت دون لا ميزو شنو سميتو لو ليو. لو ليو فين كان هادشي في لا ميزو ديال فريد، دون لا ميزو دو فريد. لوطو فين باينه كان بالليل. علاش؟ لحقاش ما كانش الضو، ما عاد مشاو كيقلبوا على بولات باش يشعلوا. اما كان بالضو صافي الضو راه يكون البيت مضوي. هنا لي كاركتيرستيك دي نويمو. قالك شنو هي المميزات ديال دي نويمو. هنا لو فري كوبابل. شكون هو لو فري كوبابل عندنا هنايا؟ عندنا لو فري كوبابل هو اجون غاري. شنو كان يعني الدور ديالو في هاد ليكستري هذا؟ هو سي ان انكيتور، حتى هو كان محقق. لو موتيف اي ريزون دي كريم. شنو هو يعني شنو كان يعني يعني شنو هي الحاجه اللي خلاتو يدير هاد باش يولي هو لو فري كوبابل؟ لحقاش هو سي ان فامبير، يعني ماشي انسان عادي. ثانيا لا نوفيل. La nouvelle s'est achevée par une chute. Un rebondissement. كيقولوا لنا لا شيت شنو هي؟ un rebondissement spectaculaire. لكن قال لك يعني يعني شي حاجه يعني هنا قال لك لا نوفيل اكتملت اشوفي بار انجي، يعني اكتملت بواحد لا شيت اللي هي شنو هي لا شيت. هنا قايلين يعني شي حاجه فيها انت يعني اندهاش، يعني كيكون فيها اندهاش بحال هكذا. يعني هنا في هذه القصه عندنا هنايا كانت مفاجاه سيربريز. لاكيل قال لك لاكيل علاش كانت علاش انتهت بهذا الاندهاش وهذا الشيء هذا؟ لحقاش سيكو غاري كي لو فري كوبابل اي كو لوي ايكولويي ان فامبير. لحقاش ما كناش كنتظروا بان سيتا يعني غاري هو لو فري كوبابل وهو لي فامبير. ثالثا كاين سو لي زانديس qui vont permettre à l'inspecteur de découvrir le vrai criminel. قالك شنو هما المؤشرات اللي خلاو الانسبكتور يكتشف لو فري كريمينال او لو فري كوبابل. شنو هما؟ لحقاش هو لقى لي سيغانك فداك في الكوفر ديال اجون غاري. شنو هنايا الجواب؟ ال تروفا، يعني لقى. شكون هو اللي لقى؟ هو الانسبكتور. ال تروفا باش ما نبقاوش نقولوا انسبكتور بدلت شويه. ال تروفا دي سيغانك. لقى الحقن ان ساك بلان دو سون، ولقى الساك عامر بالدم. هنا رابعا كاين ليموسيون اتيل سوسكيتي. شنو هي العاطفه او شنو هما المشاعر منين عرفتي بان لو فري كوبابل هو لاجون غاري؟ شنو باش حسيتي؟ يعني باش شنو حسيتي؟ شنو انا بعدا شخصيا حسيت بلا سيربريز اي ليتونمون، يعني بالاندهاش ويعني مفاجاه جاتني حقيقه، شي حاجه مفاجئه انه هو يكون هو لو فري كوبابل. خامسا غوليف une phrase dans le texte pour justifier ta réponse. يعني الا كانت لا سيربريز جاتني لا سيربريز دو ليتونمون عطيني. هنا قال لك يعني هنا كيكون لنا سؤال مرتب مع سؤال مع سؤال مرتب، سؤال مورا سؤال، بحال كيقول لك داكشي اللي لقيتي وقول لنا علاش. هنا قال لك ايوا خرج لينا فراز اون فراز من لو تكست بور جوستيفي تا ريبونس. لا كنتي انت حسيتي بالاندهاش والمفاجاه قولي. هنا شنو قلت لهم انايا هنا؟ نو سو سوري غاري لو فامبير، يعني سي فري، يعني نو يعني اندهاش. هو هنا لاسبيكتور جيستان يعني اندهش. يعني ما يمكنش يكون هو. ال سوري هو يعني سو ما غادي يعني سو سوري غاري لو فامبير هو لو فامبير. سادسا كي لا سيتياسيون فينال دو سيت استوار. قالك شنو هي لا سيتياسيون فينال ديال ليستوار؟ شنو هي النهايه اللي وصلنا ليها منين قرينا هاد ليستوار، هاد القصه؟ النهايه هي لا جون غاري a été condamné à 25 coups de prison، يعني بان
لا جونغاري حكموا عليه ب25 سنه ديال الحبس. ايوا يستاهل، هو الحق يستاهل اكثر بانه هكذا، ولكن هي كيكونوا يمكن مرضين نفسيا جو سي با. لا نوفيل هنا جو روتيان لا نوفيل بوليسي سو تيرمين بار اون شيت. قالك لا نوفيل بوليسي كتنتهي اون شيت، يعني بداك يعني شيت هما شرحنا هنا، يعني ان ريبونديسمون سبيكتاكولير inattendu، يعني احداث غير متوقعه. le noveliste offre à son lecteur un éclat de rire. قالك الكتاب كيعطيو للقراء ديالهم un éclat de rire، ضحكه، يعني واحد الضحكه يعني غير متوقع، يعني اكلا انفجار ديال الضحك، اكلا دو غير. يعني كتكون كتقرا يعني بصفه عامه، هنا كيشرحوا لك لا نوفيل بوليسي بصفه عامه، يعني ماشي غير هاد ليكستري ديالنا حنايا، يعني اكلا اما تكون كتقراها اما كتبقى ضحك يعني اكلا دو غير، اولا اون لارم، اولا كتبقى تبكي. سي فري ماشي ماس كنقراو شي حاجه كتبقى تبكي بلا ما نحس. المهم ان فريسون دو لوفر، اولا كتحس بشي رعشه، يعني حسب شوف شي كتقرا شي قصه وتحس بشي رعشه، يعني بحال الخوف، بحال ان فريسون دو فروا. اولا او يعني دو سيربريز، اولا كتحس بشي حاجه مفاجئه، بحال كما وقع لينا هنايا في هذه القصه هذه، او نو سو سوري غاري لو فامبير، يعني شي حاجه مفاجئه. نتمنى تكونوا فهمتوا اليوم الدرس. اليوم احنا سالينا، والحقيقه كانت احداث غير متوقعه المهم ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وراجعوا دروس ديالكم وبالتوفيق. ما بقى لكم والو الجاوي ان شاء الله، اللي غادي يكون في 18 ان شاء الله، هادشي اللي قالوا. وبالتوفيق لكم 18 و 19، وبالتوفيق لكم، وراجعوا مزيان، وبالتوفيق لكم يا ربي مره اخرى، ونخليكم على خير. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، راه كاينين اللي محتاجين هاد الدروس هادو، يعني ما عندهمش باش يديروا السوايع الاضافيه، يعني بزاف ديال الظروف. لحقاش انا دايزه من الظروف هذه، حاسه الحقيقه التلاميذ كيقولوا بصح بلقاو غير شكون يشرح لنا الدرس. ونتمنى لكم كل نجاح، وخليتكم على خير ان شاء الله حتى الدرس الماجي ان شاء الله.